ونوضوا الهبيلات اللي مازال ناعسات، نوضوا النعاس اش درتو بيه 100 عام هذا وانتم ناعسين. نوضي اختي توقدي وجمعي معايا الوقفه، نوضي اختي تهلاي ليا في راسك. اليوم جبت ليكم روتين عناية شاملة من راسك حتى رجليك، غادي نرجعك بلاره عروسه. قد كنتي مجوجه قد ما كنتيش مجوجه، اليوم نرجعك اختي كتشقشقي. ماشي ضروري تكوني مزوجه عادة تهلاي في راسك، كي مجوجه كي ما مجوجاش تهلاي ليا اختي في راسك. ديما الانوثة ايه مرة ماشي مشكل، كيكونوا مشاكل كيكونوا ظروف كتهملي راسك، ولكن ماشي ديما الاهمال. انا عارفاك اختي خاشيه ليا داك الشعر في زيف حياتي، ولابسه ليا بيجامه حالتك قد ما انك ما تشوفيش فيهم حالتك حاله، راني عارفه شنو كاين. ايوا نوضي اختي جمعي معايا الوقفة ونوضي اليوم روتين مطرطق كيف ما كتبغيو. واخيرا تحت الطلب ديالكم جبت لكم الكوماجات اللي طلبتوني عليهم، ثلاثة الكوماجات واحد ينسك في الاخر، غير الريحة ديالهم البنات تشهي ديريه في خبيز وتاكلي، خطيرين وغادي ينفعوكم في هذا الصيف، بالخصوص البنات اللي ما كيمشيوش الحمام بزاف في الصيف، هادو غادي يهنيوك من شي حاجة سميتها الوسخ. ثلاثة الكوماجات واحد ينسك في الاخر، خطيرين وشي حاجة اللي طبيعية كديريها في الدار وكتعرفي راسك شنو كديري. واحد السلام عليكم على احلى واغلى متتبعات صحاباتي الفنات الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم معزة عليكم الصحة مزيانه. نهار جديد وفيديو جديد، نبداو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم البنات غادي نخرج لكم من الشقة وتماره روتين ديال العناية اختي، عناية شاملة كيف ما كيعجبكم. البنات كلهم كيحماقوا على الفيديو نهار كنبارطاجي معكم روتين ديال العناية اختي الشاملة. بما انني كنقول لك عناية شاملة والا من راسك حتى رجليك اختي نرجعك بالله. بما انكم البنات كلكم قلتي لي فدوى عافاك شاركي معنا الكوماجات، على راسي وعيني البنات. غنبداو بالكوماجات هما الاولين نصوبوهم، عاد اختي غندوزو نتهلاو في الحالة. ايوا اختي ما تنساوش ليا دوك البصيمات والتعاليق الزوينة. دوزو اختي باش نوريكم شنو غنحتاج في الكوماجات والطريقة ديال التحضير ديالهم. المهم ما تدوش على الحالة، اختكم باغا تهلا في راسها اليوم، راكم عارفين تحميمه 5 5. بالنسبة للكوماجات البنات اليوم غادي ندير معكم ثلاثة الاشكال ديال الكوماجات، كل gommage ينسك في الاخر، كوماجات خطيرين البنات ما نعاودش لكم. بالنسبة لشنو غادي نحتاج هنا في هاد الكوماجات باش يكونوا نوضح لكم وتوجدوهم حتى نتوما البنات، وماشي مشكل تقدروا ديروا غير gommage واحد في هادو اللي غادي ندير انا، وتبقاي تستعملي تقريبا واحد السيمانة ولا جوج سيمانات كاملة ولا 15 يوم هكا وانتي هو عندك يسالي ديري الاخر. المهم بالنسبة لهادشي اللي غنحتاج، عندي سكر سنيده، السنيده رقيقه البنات، عندي gel douche، عندي كريم اي كريم، عندي زيت البارافين البنات اللي ضروري منه في الكوماجات، عندي الكركدين البنات مطحونه، عندي حبوب هذاك ال pavot البنات، وعندي هنايا النكهة ديال ال fraise، عندي النكهة ديال الحامض، عندي النيله، عندي ملون خضر، وعندي النكهة ديال الخوخ اللي خطيرة البنات، خطيرة الريحة ديالها. المهم غادي ندوز نبدا لكم باول gommage ديال الحامض البنات. بالنسبة لل gommage الاول ديال الحامض البنات خديت واحد الكمية ديال السكر. بالنسبة للكميه على حسب نتوما شنو بغيتو، تقدروا ديروا كمية كثيرة وتذوقوا خواتاتكم صحاباتكم اللي عجبكم. بغيتي ديري غير راسك ديري تقريبا واحد كاس ديال العنبه، غادي ديلك راه يدير لك جوج مرات ثلاثة الا كنتي غديريها هكا بالدوش. ايوا صافي، انا درت هنا تقريبا واحد قياس كاس ونص ديال العنبه، عبرت بدوك القريعات اللي غادي ندير فيهم ال gommage، كيتباعوا بجوج دراهم، 2 دراهم درهم ونص كل واحد شحال كيبيعهم. صافي خديت سكر الكمية اللي قلت لكم، زدت عليها تقريبا 2 معلقات ديال الكريم اي مرطب، زدت عليها 2 معالق ديال gel douche، زدت تقريبا واحد 3 معالق ديال زيت البارافين، درت هذيك النكهة ديال الحامض، ودرت 2 معالقات ديال ال pavot، ودرت شوية ديال ملون خضر. ملون خضر كيتباع عند صحاب هاد اللوازم ديال الحلويات وداكشي. صافي وكنخلط كلشي، عرفتوا البنات خطير. شوفوا القوام ديالو كيفاش داير، الريحة ديالو ما نعاودش لكم البنات، والله القسم الا تشهيت تاكليه. وبالنسبة للسكر البنات يقولوا لي ما كدوبش سنيده، راه ما كدوب ما والو، رانا مجرباها شحال من مرة ومرة. صافي ها نتوما القوام ديالو كيفاش كيكون. عمرت ديك القريعه ديالي وسديتها. هاد القريعه راه غادا دي ليا مده، وبما انني درت ثلاثة الاشكال ديال الكوماجات يعني راه غيديو ليا ندير انا وسارة وخالتي ويشات الخير. ايوا اختي ها ال gommage الاول واجد. بالنسبة لل gommage الثاني هنا البنات، ما اللقطة الاولى ما تصوراتش. بالنسبة للسكر خديت نفس القياس اللي خديت المرة الاولى، تقريبا واحد الكاس ونص، جوج معالق ديال الكريم، جوج معالق ديال ال gel douche، وهكا واحد تقريبا واحد 4 المعالق ديال زيت البارافين. درت حبوب ال pavot، درت النكهة ديال ال fraise البنات كتجي خطيرة، النكهة ديال ال fraise، اولا تجيبوا الزيت هذاك الروح الزيت، عرفتوها الزيت، هذوك المعطرات ديال الزيوت كيتباعوا هاد العطاره، كيتباعوا العبار هذاك، وديريه ريحته خطيرة. عرفتوا البنات هنا كنخلط الريحة واعرة. بالنسبة للون غتقولوا لي كيفاش درتي احمر، انا درت تقريبا واحد 4 المعالق ديال الكركدين مطحونه. هاد ال gommage كنحتاج فيه سكر سنيده، 4 المعالق ديال الكركدين مطحونه، معلقه ديال جوج معالق ديال الكريم، جوج معالق ديال gel douche، وزيت البارافين، والنكهه ديال ال fraise. كتخلطي كلشي مع حبوب pavot حتى ينسجم لك الخليط صافي، كديري اختي في واحد القريعه، وها ال gommage ديالك واجد خطير. gommage ديال الكركدين والنكهه ديال ال fraise كيجي واعر واعر البنات، جربوا وردوا عليا الاخبار. غديروا الكوماجات كاملين وهذا غادي يحمقكم البنات. صافي درت هنايا ال gommage الثالث، نفس القياس ديال السكر سنيده، نفس القياس ديال الكريم، ونفس القياس ديال gel douche، ونفس القياس ديال الزيت. صافي هذاك زيت البارافين، هنايا هاد زيت البارافين راه كيتباع عند مالين الماكياج، تقريبا دايرة هاد القرعة دايرة 50 درهم. صافي وتبقاي تحتاجي بزاف د الحوايج. صافي درت جوج معالق ديال ال pavot، وغادي ندير النيله البنات، النيله الحرة، يعني ما تاخذوش ديك النيله الزرقاء اللي كتصبغ لك في لحمك وما كتبغيش تحيد. هذه النيله الحرة، سير عند شي عطار يكون ثقة وقول لي يعطيك 10 دراهم ولا 15 درهم ديال النيله الحرة، 5 دراهم ما فيها والو. صافي وها هو ال gommage ديالي اختي كنخلطو، ها هو حتى هو واجد. ايوا اختي بغيتي اكثر من هذا الشيء، 3 الكوماجات كيف ما قلت لكم، واحد ينسك في الاخر، غير ريحتهم بركة طبقيهم على الجسم ديالك، تخرجي من الدوش ريحتك ما نعاودش لك، وزوينين وطبيعيين، شي حاجة دايراها في الدار عارفه راسك باش خادماها. ايوا اختي بغيتو اكثر من هذا الشيء، هذا جهدي عليكم اختي النويويرات ديالي. ونوضي تقعدي وجمعي ليا الوقفة، واخا ديري عا واحد من هاد الكوماجات وما تبقايش بلاش، غتحتاجي le corps ديالك، غتحتاجي رجيلاتك، ما ديروش البنات غير لوجهكم، حيت فيه هذاك الكريم وفيه gel douche، يعني تقدر تكون عندكم حساسية وهادشي، ما ديروش لوجهكم. انا غادي نعطيكم ال gommage اللي تطبقوه على البشرة ديالكم، وبالخصوص البنات اللي بشرتهم كتكون حساسة. Gommage طبيعي حتى هو غير في الدار وبمكونات. ايوا ها انت اختي باش نزيد نحمسك اكثر، خديت الكوماجات وطبقتهم على ايديا باش نحمسك اختي، قلت لك واحد ينسك في الاخر. هادو اختي عرفتوا شنو درت انا ملي بغيت ندوش؟ خديت كل gommage خديت منه معلقه وخلطتهم بثلاثة ودرتهم اختي على le corps ديالي، ما نعاودش ليكم، كيخلي لك لحمك رطب رطب بحال شي bébé صغيور. ايوا اختي نوضي توقضي ليا. بالنسبة لل gommage اللي غتطبقيه ليا اختي على الوجه ديالك، هذا غادي تاخدي فيه جوج معالق ديال السكر سنيده مع معلقه ديال الكوكا البنات، ومعلقة ديال القهوة العادية البنات، القهوة مطحونه حبوب مطحونه. صافي وغادي نخلط هذا ال gommage ديالي بزيت الكوك اولا زيت الزيتون، زيت الكوك اولا زيت الزيتون البنات، وغادي كلشي طبيعي، يعني زيت كوك طبيعي، زيت الزيتون طبيعي، القهوة مطحونه حبوب طبيعية، يعني قهوة عادية ما معشبه ما والو، هذاك الكوك اللي تا هو طبيعي. صافي وسكر سنيده، كتخلطي لي اختي المكونات مزيان بزيت الكوك، كتخلطيهم مزيان حتى ينسجموا لك، وتطبقي لي على الوجه ديالك. هذا ماسك اختي ما غاديش تبقاي تستغني عليه لوجهك، كيرجع لك وجهك كيشقشق اختي. ندوز دابا باش نطبق ال gommage اللي درت معاكم ديال القهوة والسكر. بالنسبة لهذا ال gommage البنات راني قلت لكم هذا ديروا بعينكم مغمضين لبشرتكم. الكوماجات الاخرين تقدر تكون عندكم حساسية من شي gel douche من شي كريم هكا، ما ديروش اختي، من الاحسن ما تطبقوش على وجهكم، الجسم ديالكم والرجيلات كيجي خطير، كيرجع لك لحمك بحال اختي يلا تزاديتي. غنقومي وجهي مزيان بهذا الماسك، بهذا ال gommage ديال القهوة. واخا انا البنات راه عندي هذاك ال gel nettoyant راه فيه gommage ديال la gamme سماهان، ولكن انا كنبغي ندير معاكم طبيعي اختي، نشارك مع اللي عنده اللي ما عندوش. عارفه راسي حمستك ودرت فيك النفس ودرت فيك الحماس، ولكن مازال جالسة ما بغيتيش تنوضي اختي. غتقولي ما فياش والله الا ما كرهتش ندير، حمستيني ولكن اختي ما قديتش نوض. ونوضي اختي جمعي ليا الوقفة، النعاس ما عندو باش يفيدك، البركة ما عندها باش تفيدك، والشقا اختي راه ما منه هروب. لا ما شقيتي اليوم تشقاي غدا. راه حتى انا شقيت وحتى انا ساليت، ولكن ما نكذبوش درت داكشي عا خفيف اليوم، حيت لا تبعت الشقا والركاني وداكشي اللي موالفه عليه الروتين اليومي ديالي راه ما غاداش نسالي، كونوا اكيدين. داكشي علاش كنقول لك اختي خلي لي داكشي اللي وراك واللي قدامك، ونوضي اختي تهلاي ليا في راسك اختي، ولو غير مرة في 15 يوم، وما تهمليش ليا راسك اختي. الاهمال راه خايب، ها اللي تايقه في الراجل. نوضي جمعي ليا الوقفة. كملت ال gommage قبل ما نمشي نغسلو غادي ندوز نطبق الماسك ديال Elegance البنات على شعري. ديروا اي ماسك، المهم روتين شامل من شعرك اختي حتى رجليه. راسي شعري البنات غادي ندير ليه هذا الماسك ديال Elegance خطير. بنات اللي كيسولوني هذا صحاب les mèches الصبايغ اللي خرجوا على روسهم هلكم، هذا راه زوين بحال الكيراتين البنات، بحال الكيراتين. داير 40 درهم، 50 درهم، 60 درهم، المهم كيبدا من 40 درهم. انا واخدها ب 40 درهم هذا الموف هذا البنات Elegance. ها هو سكرينيو، هذا كيصلح كيرطب لك الزغبه، كيلبدها بحال قلتو كيغدي لك الزغبه ديالك. راه ديما كنشاركو معكم في اي عناية. المهم دابا غندوز نطبقو اختي على شعري، وعاده غادي نمشي نغسل وجهي. غندير نطبقو بحال كندير في بروتين شعري، بحال كنزغبه بزغبه صافي، وغادي نجمعو غنمشي نغسل وجهي دابا من ال gommage. صافي البنات غسلت وجهي بعد ما قوميتو مزيان بال gommage ديال القهوة، فركتو اختي صافي غسلتو. جيت هنايا خديت زيت الكوك، دهنوا باي زيت عندكم او اي كريم. دهنت وجهي بزيت الكوك باش غادي نحيد الشعر بهذاك الموس ديال فلامينغو. هذا الموس اللي ديما كنشاركو معكم راه دايرين غير 5 درهم عند مولين الماكياج، والصراحة كنلاقي عليه راحة ولاقي عليه نتيجة اللي زوينة، كينوض ليا نفس الشعر ما كيزيد ما كينقص، نفس داك الشعر اللي عندي هو اللي كينوض. صافي البنات هنا جيت باش غادي ندير الماسك. الماسك اختي القنبلة، الماسك الخطير ديال اختكم فدوى ما كتستغناش عليه. من نهار انايا بديت كندير الماسكات لوجهي، هذا هو اول ماسك هو اللي كنديرو بزاف انايا. بالنسبة لهذا الماسك كتاخدي صفر ديال البيضة، معلقه صغيرة ديال الحليب بودر، ومعلقة صغيرة اختي ديال النشا، وغادي ديري ليا واحد نص معلقه ولا معلقه ديال نيسكافي البنات، قهوة سريعة الذوبان اي نوع، المهم قهوة سريعة الذوبان. وغتخلطي ليا اختي كلشي مزيان حتى ينسجم لك هذاك الخليط ديالك، كلشي يدخل في داك البيض. وها الماسك اختي ديالنا واجد. صافي البنات بعد ما حيدت الشعر غادي ندوز مباشرة ندير الماسك اللي درت معاكم. ما حيدتش البنات les points noirs حيت ما فياش دابا نهائيا، كنت يلاه محيداهم. صافي دزت مباشرة اختي كنطبق في الماسك على البشرة ديالي. ماسك خطير البنات اللي مجربينو اللي متبعيني من زمان ومجربينو يهبطوا للتعاليق ويقولوا البنات كي داير هذا الماسك. انا البنات راه كنبغي لكم غير الخير، انا ما خلاوه ما عندي لا ناقة لا جمال. هذا الماسك راه ماشي كنبيعو ولا كنشريو ولا دايرة ليه اشهار ولا شي حاجة، ماسك طبيعي كتصاوبيه في الدار. كل ما كنتش لاقي عليه شي واحد النتيجة اللي زوينة ما غنشاركوش معكم مرارا وتكرارا في اي عناية كنديرو، حيت عارفاه كيخليني نرجع اختي بلاره، وبالخصوص ملي كنكون مزروبه وغاده شي مناسبة على غفلة. واخا نكون البنات مسخه ما عيماش ما ماشيش الحمام، كندخل اختي نقومي وجهي كندير لي داك ال gommage ديال القهوة وندير هذا الماسك ما نعاودش لك. كنكون وسط الحضور كنشعل اختي بلاره، هاي اختي كنقول لكم بلاره بلاره. صافي البنات بعد ما طبقت وخليته المدة ديال 10 دقائق حتى نشف ليا مباشرة. بعد ما كنشف كنوض كنبدا نبرم في وجهي بهذه الطريقة، يعني ماشي كنغسل وجهي، راه الا غسلتوه راه بحال كتكبوا الماء في الرملة، بحال شي ما درتوه عاد ضيعتو داك الماسك. منين نشف اختي بداي تبرمي فيه على الطريقة اللي كندير انا هكا اختي، ما غادي يضرك ما والو، كيحيد لك كاع دوك الخلايا الميتة اختي، داك الاوساخ، دوك الاوساخ اللي لداخل اللي في العمق اختي ديال البشرة ديالك كتخرج مع هذا الماسك. هذه هي الطريقة ديال الماسك باش ينجح معك ويعطيك نتيجة زوينة، خاصك تبرمي بها الطريقة. عاد تغسلي وجهك اولا تدخلي تدوشي. صافي البنات، ساليت البريمه اختي ديال وجهي، مشيت اختي وجدت حويجاتي، وجدت داكشي اللي غادي نحتاج، ومشيت دخلت معايا ال gommage ات اللي درت معاكم في الاول، وضربتها باحسن تحميمه اختي 5 5، ما نعاودش لكم تحميمه 5 5 اختي، تحيد منك العكز وتحيد منك الخمول وتحيد منك الطاقة السلبية، كتراجعي بالله اختي بدوك ال gommage ات كاع ما تحتاجي ديري الكيس اولا التبريمه. الا كنتي اختي باغا ديري ليا عومه اولا تدويشه 5 5 وما باغاش تحكي، ديري لي اختي دوك ال gommage ات وردي عليا الخبار. صافي الكبيدات، دوزت ساليت، خرجت مباشرة خديت الماء سخون من الدوش ودرتو في البانيو باش ما نعكسش البنات، حيت عارفه راسي الا مشيت جلست غادا نعكز. خديت الماء سخون خرجته معايا، درتو في البانيو، درت العكر الفاسي وسط داك الماء سخون. هذه هي الطريقة باش كيبقاو لك رجيلاتك بحال الطريبيه وبحال فيهم واحد اللويه اللي طبيعي، يعني ماشي ديك الحموريه الخايبة اللي تخلطي العكر الفاسي مع فازلين اولا مع شي كريم وكيبقاو حمرين. لا، ديما ديري هاد الطريقة، غسلي لي رجيلاتك بميها سخونة وديري معاهم شوية العكر الفاسي وردي عليا الخبار، كيبقى فيهم واحد اللويه اللي طبيعي. وزدت عليها الملحة ديال الهيمالايا والبيكربونات البنات. صافي، ودرت هنا رجيلاتي كان الماء باقي سخون، حاطه غير قديماتي حتى بدا كيبرد. صافي، وخليت رجيلاتي حتى رطابو مزيان، ولو راني gomm يتهم مزيان في الدوش، وراه غير باقا فيهم الحنة. راكم عارفين الحنة ملي كتبدا تحيد النقش كيبقى منظر ما زوينش في الرجلين. gomm يتهم مزيان بال gommage ات وفركتهم وخرجت ترطبتهم اختي بهذيك المياه السخونه مع البيكربونات مع المليحه ومع العكر الفاسي اختي حتى رطابو مزيان، ونشفتهم وحكيتهم اختي بديك الحكاكه ديال العود. بالنسبة للبنات اللي كيسولوني على الحكاكات اختي كيتباعوا عاد موالين الماكياج، راه هذيك ديال العود يمكن دايرة 20 25 درهم، وهذيك الاخرى ال rose خديتها بشي 260 اولا 15 درهم. صافي البنات، وبديت كنحك اختي في قديماتي. شوفوا اختي حاشاكم اشنو كيخرج منهم، ولو راني مدوشه ولو راني حاكاهم، يعني راهم نقايه. شوفي اشنو كيخرج بعد ما كترطبيهم في داك الماء والملحه والعكر الفاسي. شوفوا حتى اللون، يعني كيبان لك لون طبيعي، هذاك ال rose طبيعي ماشي داك الحموريه اللي كتبان راها من الطيارة راك دايرة العكر الفاسي. هنا يسحبوهم غير قديماتك هذوك طبيعيين، حيت ملي كترقديهم في الماء وفي العكر الفاسي ماشي هي كدهنيهم بالعكر الفاسي او لا فازلين. فهمتوني البنات شنو بغيت نقول لكم؟ صافي اختي، هنا اختي المنظر العجيب الغريب ديال الرجلين شنو كيطيح منهم اللي لابد منهم. واختي قولي لي واش هذا الروتين ما يحفزكش؟ راني كنهضر معاكم من قلبي البنات، راه قراجطي ضروني ونوضي يا اختي تهلاي ليا في راسك. عرفتوا البنات راني كنصور معاكم اقسم بالله الا واحد التماره في هذا التصوير، وبالخصوص في الروتين ديال العناية، في واحد التماره اللي صعيبة واللي مجربها وعارفينها وخدمتهم هذه هما اللي غادي يعرفوها ويعرفوا بحقها. داكشي علاش كنقول لكم البنات نوضوا تهلاو ليا في راسكم وما تبخلوش عليا انا بدوك الدعيوات ديالكم، بدوك التعاليق الزوينة، بدوك اللايكات اختي اللي كيحفزوني كيخليوني نوض نهار على نهار نصور لكم هكا روتينات، شي حاجة اللي تستافدوا منها. راه عرفتوا البنات والله القسم الا تماره في التصوير، راه في عوض ما ندير هادشي غير في واحد الساعة ولا نص ساعة ونسالي ونمشي نعس، قسما بالله الا نص نهار غادي التصوير. ايوا اختي داكشي علاش كنقول لك نوضي، رانا كندير معكم واحد المجهود وما تضيعوش ليا مجهودي في الخوا. نوضي اختي توقدي ليا وتحمسي ليا مع راساتك. صافي البنات، هنا بعد ما حكيتهم ساليت عاودت شللتهم اختي بالماء نشفتهم. هنا وريتكم هذاك فازلين اللي كنستعمل اختي، راه كيتباع في ال pharmacien، داير يمكن شي 55 درهم اولا 35 درهم. المهم كاين الصغير الميال الكبير، كل واحد شحال كيدير. نتوما خذوا هذا screen يو ليا هذا اللي فيه 20%، 20%، وبالخصوص البنات اللي عندهم تشققات في القدمان. انا راه بسبب هذا تعالجوا ليا قديماتي، كان عندي واحد هكا واحد بحال كيف ما كنقولوا بحال التفلاح في القدمان بسبب الصنادل ديال الصيف. الصنيدلات ديال الصيف قاصحين كي بحال كيشقوا لي قدماني، وعرفتوا تعقدت وما بقيتش حامله رجليا واحد الايام داك العام. صافي وراتو ليا عمتي الله يخليها ليا حتى هي مسكينه، وراتو ليا نصحتني بيه ومشيت نجري خديته. الصراحة رحمه سيدي ربي البنات، من نهار خديته ما بقيتش كنستغنى عليه. عرفتي شحال من واحد استعملت، واحد من ورا واحد، فين ما كيخوا كنمشي نجيب الاخر. عرفتي راه غير كنشوف رجليا ولاو حالتهم كنديرو الغد لي بحال حتى شي حاجة ما كانت. البنات اللي كيعانيو من هذا المشكل هذا هو الحل ديالكم. هاد الفازلين 20% راه كاين في ال pharmacien. ايوا صافي الكبيدات ديالي ساليت اختي رجيلاتي، لبست بينطيفتي، جيت اختي للمرحلة الاخيرة وهي مرحلة الترطيب. اي اختي ولي لابد منها، بلا روتين بلا عناية لابد اختي من الترطيب صباح وعشية. نوضي لي اختي مع الصباح، غسلي لي وجهك باي gel nettoyant غير بصابونتك، ديري لي اختي l'écran. وفي العشية عاوتاني ولا بغيتي تخرجي عاوتاني عاودي l'écran، يعني راه كل على الاقل كل 4 سوايع ولا 2 سوايع. وفي الليل اختي عاودي فركي ليا بشرتك مزيان ديك الصابونه ولا اي gel nettoyant عندك، ورطبي ليا اختي غير بكريم نيفيا باي مرطب عندك. انا بالنسبة للبنات اللي كيسولوني كندير هذاك اوريال البنات، كنرطب بيه مرة مرة، ولكن بالليل بالنهار بالليل البنات كندير la gamme ديال سماها اللي فيها المرطب، فيها السيروم، وفيها gel nettoyant، فيها ثلاثة الحوايج، ثلاثة المكونات. البنات اللي كيسولوني عليهم على la gamme تسماها، راني ديما كنخلي لكم الرقم ديالها في اول تعليق مثبت، ودخلوا عندها هي غتقول لكم الثمن، وقولوا ليها من طرف فدوى دير لكم الثمن ديالي. وبالنسبة للبنات اللي كيسولوني على l'écran، كندير l'écran بيافين صغيرة، الثمن ديالها كيبدا من 110 دراهم حتى ل 130 درهم، المهم كيبدا من 110 دراهم البنات. صافي اختي هذيك هي اللي كنستعمل l'écran بيافين صغيرة. صافي اختي دزت هنا درت اختي شوية الزنيقه الحنيكات الشفايف اختي المورد ديال الشفايف. ايوا صافي، وبقات لي الحاجة الاخيرة وهي اختي الترطيب اليدين. اختي رطبت لي يدياتي بطبيعة الحال بعد ما خرجت من الدوش، رطبت الجسم ديالي كامل بالكريم، وهنا اختي ساليت دهنت يدياتي. بقات لي الحاجة الاخيرة وهي غنوض اختي نشف شعري بالشيشوار، وغادي نمشي نتكا ليا انا وليدي. خالتي ما كايناش، ساره ما كايناش، كاينه غير انا ولدي، داكشي علاش ما كيبان لكم حتى شي واحد معايا. ايوا اختي كنتمنى الفيديو ديال اليوم تستافدوا منه ويشجعكم ويوقظكم ويدير فيكم شوية النفس اختي، شوية الحماس. تنوضي تهلاي ليا في راسك اختي، اش كتسناي؟ هذا جهدي عليك اختي، واش بغيتي اكثر من هكا؟ ديما انا غنبقى حيه لك اختي، شحال قدي نبقى حيه لك؟ ايوا نوضي اختي توقدي ليا، وما تنسايش ليا دوك البصيمات اللي كتخلي ليا ودوك التعاليق الزوينة. ونتلاقاو اختي فيديو جاي ثاني كله طاقة كله حماس.